لي الموتور ولا اودي عادل الميلودي تي وليتي كتشبه العنتر يحيى. واخويا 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 عادل الميلودي، كنا كنحترموك اصاحبي، كنا كنحترموك وديك القميجه ديالك، ما نقولوش ديال شي واحد زعما ديال شي واحد المستوى ديال القميجه ناقص. كنا كنحترموك السي عادل الميلودي، فنان ديالنا كبير، وليتي واقف ليا مع علال القادوس. تصرفوا في ميريكان يعطيك قادوس مهرس، دايرين فيه غير الخير. وندمنا تمشينا ديك النهار، تلقينا اللعابه كاع ديال كينغ سيكس ولاو مصورين لنا التصويره اللي طلعتنا، ما بقيتش كنحمل روح دما التصويره ديالي. ولا باقي؟ مازال. سوقك عادل الميلودي، شراك triporteur ولا باقي؟ وشريه شريه ليت. مازال بحال اللي انا راه عاطيني الدوله، زعما عطاوني في البرلمان وقالوا لي سير خذ العلال القادوس موطور، زعما راه obligé عليا. تا الموطور راه في المكازا كياكل في بوه البروده، راه في المكازا، سير شد permis وجي خذو قدام الناس، ولا غدا غندي مو العروبية وندقدق مو في شي ايريل، والله حتى نبقى على مو بمصيده. قلت لك تنرجعو تراب، نستاشر مع المحامي ديالي نقول لي هذه القضية واش ما فيهاش تخريب من ممتلكات الدوله، ولكن راه ديالي، كيفاش تخريب ممتلكات الدوله؟ راه شاري، والله يمو قلت لك تنمشي نلوح مو في واد ام الربيع. تبقى ترطى عليا انا، تبقى تبري غاديين واخدين لك triporteur ب 6 مليون ونص، واخد مليون و 40 الف، علاش كتبري؟ اش باغي؟ عادل الميلودي كنا كنحترموك تتاص. يا خويا انيس، انت كتعرفني خوك، الموت عليك. هاد السيد هذا عطيتي كلمه. شوف دابا الا كنتي غتجي غتداوي معايا بالاداب وباش تثبتني هاد السيد عطيتي كلمة ولا لا، بلا ما تبدا هكاك من البداية السي عادل، راه حنا كنحترموك واحترمنا، خليها غدا هكا زوينه، خليك محايد، خليك محايد. كلمه، هذا خصو يدير الموت، انا غنتعاون معاك لما حنا تتعاون معايا انا عادل؟ فاش تتعاون معايا؟ نشريو les moteurs، انا غنتعاون. والتشريني انت راه داير 2.5 مليون، وخلي هذاك انا نعطي شي واحد ولا خليني نهرس بو بشي ماسيطه. انت علاش دايرة ميلودي هاد الفيديو؟ علاش كنا كنحترموك؟ انت اش وقفك مع علال؟ واش هاد السوفيتية؟ واش هاد العالم؟ واش هاد الجو ديال كازا مع الصباح؟ انت راه شي ناس كتكون كتحترمو مصر. انا وياك ونشريو les moteurs، انا كنعطيك داكشي. عادل المولودي شري، انا نشري لك موطور بمخك، انت تسير لي اخويا عادي، كنحترموك، سير الله يكمل لك الفن ديالك، وخلي علال بطوطة، خلي علال بطوطة من مدينة لمدينة تيموت، خلي راه مسموم هذاك راه خايب، خلي هذاك راه خدينا les triporteurs ومشى بدا يقول لي لا لا لا، راه فين ما مشى لشي مدينة يكيفو شي جوان شي خرداله يدير فيديو دا يسبني، وانا عاطيه 1,040,000 ولا ما 50,000 زائد موطور راه محطوط وباقي كيسب. عاودي عادي حتى جاتنا حاجتك ثقيلة، ماشي ثقيلة خفيفة، انا ما فيا اللي باطي يهزك كنحترمها، موطور ولا نتعاون معاك، ما عندنا على هادشي اخويا عادل. تهضر عليك بخير، ما راه معايرك بس. الله يحفظك اخويا عادل، الله يحفظك اخويا عادل. اخويا الياس خصو واحد الموتور وكيقول لك اسمع، كيقول لك الكلمة هي الراجل والرجل. كلمة هي الراجل، راه كلمة بوحدها والراجل بوحدها. حنا ماشي همنا الموتور. تهمك الموتور تكتبو سميتك وتبيعو وتقول لهم سرقوه ليا، تا انا عايق بك كتافك وركابيك باردين، تا ما قدرتش تخدم، تا انا عايق بك حياتك كاملة دوزتها في فرناتشي، ها كنتي كتبقى بارك تما بارك كتبجبج فيها، تا نعطيو لك وهادشي تكتبو بسميت واحد اخر تبيعو ليه، ولا هذاك وجه السمكات ديال تايلاند اللي كيجيو السياح كيحطوا رجليهم وكيحيدوا تقاشرهم ياكلوا لهم ديك البكتيريا، عرفتوا داك الحوت كاين في تايلاند كتحط رجلك وكيبقى ياكل لك رجيلاتك ديال صباعك، فهمتي؟ صباعك هذاك الحوت، هذاك وجه ديك الحوتات يمشي تما هذا وهذا يقول لك اجي نتشاركوا ويبقى يجيب بيه الحوت. موطور غنهرسو غدا بماسيطه، غنغوت المحامي الصباح نصوني ليه نقول له واش ممكن موطور يا خويا شاري نهرسو بماسيطه، الدولة ما تسوقاش، لا قال لي هرسو غنهرسو غدا، والله لا خديتي باش نبين لي ما هو الموطور كاين، والله لا خديتي. حيت انت سبحان الله انت بحال اللي يا ربي تسمح ليا بحال اللي ساخطه عليك امك انت، يا ربي تسمح ليا فيك واحد الفعيل ديال مساخيط الوالدين اللي امهم قبل الله يحفظ هو كيدوي مع خوت على الورث، كيفاني هو معاه يعطيوه 3 ما كيدورش العام 40 هي باقا ما جاتش كيهبل. هذا راه انا قلت لك كنضرب فاس شي فشي كيعطيني واحد. هذا راه دايز من حدا ديك ديال واحد، انا راه فاهم. الكلمة هي هو الراجل. هذا هو الواقع، وغادي يجيبوا ان شاء الله، الله يزيد. اش غتجيب القجع وما جابش كاس افريقيا؟ اش غتجيب؟ غتجيبو صحة؟ راه والله يا مو قلت لك الا ما فقت لي، الا ما مشيت لي دابا نيت نهرس مو داك الموتور دابا بناصيطه. كل ما كنت خايف من الدولة يقولوا لي ازعاج السكينة ولا انا نديبو لواحد الفيرما ما كتخرجش وغنشقشق امو. وجا الميلودي دير الموتور، شي لي الموتور ولا جي عادل ندير واحد اللعيبة واعره، تشري تا 20 triporteur الانسان في قنيطره وانا نشري 20 triporteur الانسان في جديده. نصوني دابا ديرها وما تبقاش تطرطق، ما تبقاش تطرطق، ما تبقاش تداوي. يلا شري 20 triporteur شي واحد في قنيطره، الياسين هاي دوي الجمعية ديال الياسين حتى هي غتكلف تشري 20 triporteur الانسان. راه دخل، راه هاد الشيء اللي خص، هادو هما البيفات اللي خصهم يكونوا. اما باش تبقى واقف حدا بقميجه باردة مكمشه، الله يعمل شي قميجه مكمشه، الله يعمل شي قميجه مكمشه. احترموك السي عادل، الله يخليك وليداتك وموالين الدار، ولكن انت صاحبي واقف مع مجنون سيرينغيتي وكتناقش على واحد بعقله بحال اللي تايق في القذافي وما تايقش في دونالد ترامب. داوي مع القذافي راه هبيل، غيبقى يكذب على القذافي. سير اخويا عادل، سير بدل ساعة اخرى، سير.